السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا ويا مرحبا فيكم في فيديو جديد. الله يسعدكم جميعا على دعمكم وتحفيزكم وتعليقاتكم اللي تخلي الواحد يكمل. للأسف شيء غريب بقول لكم في نقطتين، لما تجي تطالع تلاقي تعليقات جدا جميلة، اللي ما هو عارف يرجع للفيديو اللي فات ويشوف التعليقات. أقسم بالله تعليقات تخليك ما يجيك تناقض، يجيك كذا نفسية، عارف كيف تبغى توقف ايش فيها يا يعني؟ في شيء غلط، في شيء، لانه التعليقات كلها ايجابيه وهذا الشيء جدا جميل، والاعجابات يعني لا باس فيها، ما نقول وصلت 1000 ولكن اعتقد انها في 300 او اذا ما اخطات اعجاب، فشيء برضو يعتبر لا باس فيه وجميل. لكن تجي تلاقي مشاهدات الفيديو ضايعه، ما ادري هل هو منك انت يا يوتيوب ولا الناس اللي قاعده تقول لي تعليقات جميله مو قاعد يكمل الجميل كذا مثلا وينشر الفيديو ولا يحط الاعجاب، لانه ممكن في ناس حط تعليق جميل بس ما حط اعجاب، فهذا شيء غريب. او انه في عدد كبير جدا من اللي يشوف الفيديو الموجودين هم اكثرهم ما هم قاعدين يتابعون القناه، وهذه مشكله سلبيه كبيره لانهم مو قاعدين يحطون اعجاب ولا قاعدين يتفاعلون بالتعليق. فخلونا نتدلع عليكم، يعني اعتبروا انه دلع مننا، يعني كذا مزودينه يعني، صح؟ عموما اتمنى من جميع الناس اللي يشوفوا الفيديو اول مره يدخلون القناه يشترك في القناه ويحط تعليق الله يجزاه بالخير، وكذلك اعجاب، وكل من الشاكرين لانه حرفيا قاعد يقدم لي خدمه عظيمه جدا، وبرضه هو ينبسط لانه نستمر معاه ونقدم له فيديوهات اكثر واكثر. مره بنطول عليكم، اذا قاعد تشوف ذا الفيديو في نهار رمضان فانا اعتذر منك، ابى اشرب شاي. بسم الله. واللي ما يحب يسمع الصوت هذا من زمان واحنا نقول ذا كلام كله، العذر منك برضه. مره بنطول عليكم لما ندخل على هذا الفيديو، لكن لا تنسى ذكر الله، كمان احنا في شهر فضيل، لا اله الا الله وتصلي على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، واكتب لي تحت مو من باب الرياء ولكن شجع غيرك، كم مره ختمت القران الى الان؟ مو اللي لسه ما ختم، المفترض انك انت مختم من زمان، بس هي كم مره ختمت. اوكي؟ فالله يتقبل من الجميع، وخلونا ندخل على هذا الفيديو ونقول يلا. طيب يا جماعة الخير، زي ما انتم شايفين في هذا الفيديو الآن قدامنا السيارة الأكاديا هذه، حسب التقرير أعتقد أنها 2014 أو شيء زي كذا. ولكن يا جماعة الخير الغريب في الموضوع أنه هذه السيارة اتوقفت في البداية، بس أنا ما لحقت أجيب لكم الجزئية، ولا تستاهلون، خلينا نوريكم هو واقف في البداية. هنا لما كان واقف يا جماعة الخير وكان يبغى ينزل وياخذ يعطي مع العسكري، بس للأسف فجأة قرر أنه ما يوقف ويكمل مشواره ويهرب من العسكري. فاللي صار يا جماعة الخير انه الان حرك وراه العسكري والدورية هذه على اساس انه يبغى يستوقفه بالهدوء، ولكن يبدو انه ايش؟ ما قدر، في قدامه سيارة، تصدق لو لقى مجال العسكري اتوقع على طول بيعطيه ينفضه ويوقفه من البداية. ولكن يا جماعة الخير قبل ما نكمل في ذا الفيديو، جيراننا جنبنا ما شاء الله، جيراننا صلاة على النبي، شغل الله يبارك لهم دائم ما ينتهي، تحس انه عنده شركة صيانة وتشغيل ومدري ايش، بلاطات تتغير، اظن كل شهر يغير بلاط والله يعني مو منطقي، قص وتكسير كل شوي يعني، الله يبارك له والله، الله ما شاء الله تبارك الرحمن. عموما يا جماعه الخير الصوت عالي جدا بالنسبه لاذني، فما ادري هذا المايك احسه مو قوي في التقاط الاصوات، يعني يلقط صوتي انا الحالي، لا احسه يلقط اي شيء. فالمايك القديم اللي هو حق السماعه ذيك كان ممتاز جدا، بس خلاص دامنا بدأنا في ذا بنكمل في ذا الحين، وإن شاء الله إذا إنه لا سمح الله فيه ملاحظة اكتبوا لي تحت، ابن عاتق ترى الصوت مو مرة مزبوط أو قاعد يلقط أصوات من برا أو مو واضح صوتي، يصير بعدين إيش؟ نقول له تعال يا حبيبنا ونرميه. وفي نفس الوقت أنا خايف إنه دحين مع حركتي أصقعه فيطلع صوت. طولت الموضوع في موضوع الصوت، طولت أنا. عموما يا جماعة الخير زي ما انتم شايفين السيارة دي الأكادي، أتوقع إنها انقطعت من السوق، صح ولا يتهيأ لي؟ قولوا لي الكلام ذا، اتوقع انها انقطعت، كان لها صيت في البدايه واخبر انه كان فيها مشاكل بالكهرباء كعيب مصنعي فيها، فما ادري هي انقطعت ولا الان موجوده تتصدر الى الان ينزل لها موديلات جديده ولا لا، الله اعلم. بس كانت تعجبني زمان كشكل، كانت تعجبني، احسها سياره كذا حلوه ملمومه عائليه جميله، بس ما ادري وقت انا كنت صغير يوم انها موديل هذا 2014 كنا صغار زمان، فما ادري انا الحين هل هي انقطعت من السوق ولا لسه موجوده، الله اعلم. فزي ما انتم شايفين بقول كليزلر، هذه كليزلر صح؟ وخر عن كليزلر، سواق حلو شعره كذا، مو كليزلر دي، ما ادري والله ما انتبهت لها، كانها اعطاه واحده خلاص انتهى الموضوع، انتهى الموضوع، اعطاه واحده. السياره شبهت بينها وبين وين رايح خالي، وين رايح؟ ايه ما شاء الله، تخيل يستوقفون سيارته بدوج ويستوقفوه هو بدوج ما شاء الله، يعني هو ما شاء الله تبارك الرحمن بدي ايش تبغى سيارته الله يعينك حار يا ابو عاتق،
ما مداك مدحت الرجال قبع. المهم زي ما انتم شايفين بقول استوقف السياره، لا استوقفوه هو بنفسه، طرحوه في الارض. طبعا السياره ايش قصتها؟ مجرد سياره مسروقه وفي نفس الوقت مقربع. هو اصلا اتوقع سرق السياره لانه هو مقربع مو داري كذا ماشي وشاف سياره هذه سيارتي. تلقى لو في احد معاه قال له حبيبي مو سيارتك، قال الا سيارتي انا اخبر زمان اشتريت لي سياره كذا كاديه، فجاء شالها وروح. فيا جماعه الخير اكتبوا لي تعليقكم تحت، ولا تنسون الاعجاب الله يسعدكم يا رب، ونشر الفيديو. واللي كان يحط فيديوهات في التيك توك ترى الى الان القاها لدرجه قصدي ما شاء الله لما الناس تدخل التيك توك يكتبوا يبحثون عن اسم بن عاتق، تخيلوا ما يطلع حسابي انا، والله يا جماعه ما يطلع حسابي انا، يطلع حساباتكم انتم. اقول له معليش اللي قاعد يبحث، اقول له ترى ذولا فانز ما شاء الله تبارك الرحمن. يقول لي من جد ايش المشاهدات ذي؟ سبحان الله. طيب وانت حسابك ما يظهر في نتائج البحث يا رجل. لانه حساب الكبير اللي يذكره وصل 27,000 او 28,000 او 29 ماني متذكر صراحه متابعين، ولكن جاء عادي ما عنده اي مشكله. تيك توك قالبه كذا بسبب واحد من الفيديوهات ما ادري ليه. لكن عموما انا بدات حساب على قد كذا يا شيخ، طفشت منه من كثر احط ولا معطيني وجه التيك توك. عموما اللي بينشر وبيذكر اسم قناتي الله يجزاه بالخير وكل من الشاكرين. وما بطول عليكم، خلينا نشوف الفيديو اللي بعده ونقول ايش. يلا. طيب يا جماعه الخير، زي ما انتم شايفين الان الدوريه قاعد يدور لانه يبغى يوقف في مكان حسب شو اسمه الاخذ والعطاء عن طريق اللاسلكي، انه هذا الشخص اللي هم يطاردوه السياره اللي هم يبغوها موجوده في الطريق هذا، وانه جاي جهتك يا فلان يا دوريه رقم كذا، تراه جاي على الشارع رقم كذا، فانت وقف له رسم له هناك. فجاه كذا تلقاك طالع له قدامه، فهو واقف الحين على امل انه ايش يطلع له هذا الشخص، واحنا واقفين معه نشرب شاي عادي ننتظر. بسم الله. اطلع العمليات. وين وصل؟ جاء؟ تمام يلا منتظره، انا منتظره. انا ندق رايه بس قال لانه قال شوفوا قريب منك، قال خليني اوخر شويه. لازم نخطط مزبوط عشان يكون التنفيذ ايش؟ مزبوط. بسم الله. التنسيق لازم يكون ايش؟ صحيح وواضح. عشان ايش؟ عشان ما نجيب العيد. تمام واضح. يلا خلينا ننتظر الحين الدوريه. مفترض الحين هذا راعي الدوريه. طبعا انا لاني ماني شابك المايك ايش اسمه السماعات، فترى ماني قاعد اسمع. انا هنا انتم تسمعون صوت الدوريه والكلام اللي يدور، لكن انا ماني قاعد اسمع. في خطا في الموضوع. انا خفت اني احطه واسجل صوت من هنا واحط سماعه من هنا. لا خلاص اركب هليكوبتر. مره انت حبيبي قاعد في غرفه عمليات ما ادري، فما ادري احس انه في لخبطه عندي، يا اني استغني عن ذا يا اني اجيب سماعه معاه يا اني اجيب سماعه لحالها. ما ادري متشتت شويه. لكن عادي ترى اسولف معاكم عبال ما يجي المجرم المتهم، عبال ما يجي يعني ننتظر. ايش عندنا؟ ما عندنا شيء. العسكر تلقاهم متعودين على الخفارات، الحراسات شو اسمه حقين الحراسات الامنيه متعودين يجلس كذا ينتظر يقلب. انا نقلب في الجوال شويه. شوف في مقاطع جديده نزلت البن عاتق، خلينا نبحث عنه في السوشيال ميديا نشوفه. في سناب صح ينزل سناب؟ لا والله سناب ما عاد ادخل الصراحه، يعني اقول لكم الصدق ساحب عليه من زمان والله. ما في ضوء، وكانكم شايفين ضوء جاي من هناك من الظلام. لا انا اعتقد انه ما في ضوء، والله مطولين يا عيال. تخيل انت الحين من جد مع العسكري ذا مرتبك متوتر، وفي واحد مسلح ماخذ السياره ذي هارب من الشرطه. حتى نوع السياره ما ادري والله وش هي. شوفوا جاء خش عليه دف من طرف بس خلاص قبعنا في هذا وخوينا قبع فينا. شفتوا كيف؟ هذا لانه في تنسيق امني. ايش يصير النتيجه؟ نقبع في الطعس اللي قدامنا في الجبل اللي قدامنا، وخوينا يهبد فينا من الجنب. يعني هذا التنسيق الامني عالي المستوى، رفيع المستوى، واخرتها المتهم راح يعني ولا حق الجلسه من اول مرابطين ننتظره ولا حقه. شوف الحين خوينا فصل. انتبه يا ابن حلال. يقول والله لا اجيبه. اعطاهم اثنين، ترى في واحد راكب ورا وواحد قدام. ثلاثه والله صح. دفاهم يا معلم، معاهم جيمس مدري شو اسمه ذا قديم رايح فيها. عموما زي ما انتم شايفين القوا القبض عليهم. طبعا انا استاذنكم انا وخويي بنروح ناخذ لنا السحور وانتم عاد اللي بيكمل يكمل الله يوفقكم. انا نشوف الفيديو اللي بعده. يلا.
طيب يا جماعة الخير، زي ما انتم شايفين في هذا الفيديو، السيارة اللي قدام المطرودة هذا شخص أصلا مطلوب ومن ولاية أخرى يبغوه. فهم الآن جاء في ولاية أظن اسمها كنتاكي. تيجي بتقول لي ماكدونالدز، لا هذه اسمها صدق اسمها كنتاكي. فاللي يعرف أمريكا لو 10% عن أمريكا يدري إنه في ولاية اسمها كنتاكي. ولا هي مدينة؟ لا ولاية. فهذا الشخص الآن قدروا هذه الولاية اللي هو فيها الآن يلقوا القبض عليه طبعا، ولكن بعد مطاردة قوية وشاركوا فيها ناس ثانيين لدرجة تتوقع والله أعلم حسب التقرير إنه شاركوا فيها إيش؟ اللي هم مو الاف بي اي، اللي هو الشرطة السرية عندهم في نفس الولاية، على أساس يبى يقبضون على هذا الشخص لأنه عليه أكثر من 50 تهمة. إيش مسوي الله أعلم. أنا لو ببحث في الموضوع بطلع وش التهم بس، ولكن الموضوع إيش؟ رؤوس أقلام. فهو متهم ب50 تهمة. يا ولد هذا إيه؟ كيف بيتصرف مع الدورية؟ غالبا الدورية إنه ما حيلف عليه يعني. هو راح للدورية أخصك الطحاسة. دخل بين الدورية الله قاشع على المراية حق الرجال. يلا معوض خير كمان أنت مراية. حاط له شو اسمه الشوكية ذي، شو اسمه المسامير الأرضية، بس أحسه حطها غلط يا عيال، مكانها غلط، زحم الشارع ومفروض يحطها يوقف الطريق وبعدين يروح قدام بعيد عن السيارات بعدين يحطها. أما تحط السيارات قدامك درع بشري زي كذا الناس اللي فيها ويضرهم الشيء ذا، شو داور حبيبي على شغلك. قال أنا داور عادي ما عندي مشكلة، فحط قدام الدورية. طب قدامك مسامير أرضية اللي قبل شوي، قال لا عادي ما عندك أي مشكلة. شوف ليكن طلع على الخط الثاني. يا حبيبي فحط قطع الزرع كله. شوف لقى له دخله، الله يقلع ابليسه، والله لقى له دخله. شوف ولا شيء يا حبيبي، عرف يعكس ويرجع زي ما هو. دخل يمين بغى يصدم الكامري. ما عنده الا ذا الحل ترى، هو لانه سياره المفروض انها يعني تمشي في الرمل هو قال هذا الحل حقي اني امشي في خط، اكيد الدوج بيلحقني. ايش بو ينطل يا ولد، الارض مليانه مويه صبخه. عارف هو قال تعال في ارضي وملعبي، الدوج ما راح يجيبني، فالخط اكيد الدوج بيلحقني. قول لي النطنطه حلو. فقال انا انزل ايش في الارض في الاوفرود علشان ايش ما يقدر يجيبني. بس مشكلته قاعد يخمس ولا شو الدورية ابو اللي قال طيب تجي من هناك انا اجيك من هنا، يعني ما ادري. يقول لك فكر بذكاء مو تبذل جهد. هو قاعد يبذل جهد والدورية يفكر بذكاء. ممكن ما يفكر بذكاء. الله داور شوف مكان التدويره رجع دربه ثاني مره. بس ما شاء الله كيف الدوريه مع انها دوج يعني ما هي حقت اوف رود واحسها تمشي احسن منه. هو قاعد ينطل ويحذف وحالته حاله. نزل بس خمس هنا ورجع طريقه. طيب وش استفدنا؟ قال والله الطريق مقفل. شوف الدوريه يمشي على نفس خطاه. ذكي صراحه. نفس لما تروح في البر يقول يمشي على جره خويك، صح ما يقولونها؟ هذا زيه راعي الدوريه، هذا خبره، هذا شكله يجي عندنا في الربع الخالي، فالخبوت شكله ما شاء الله عنده. ترى عندهم اخبوت على فكره، برضه ورمل وطعوس وارض ما شاء الله. امريكا عندهم كل شيء. شوف كيف؟ الله لا يوفقهم. ايش بك؟ لا يعني لزوم الوضع الحالي يعني لازم تدعي يعني كيف. شوف هجرة الطيور يا عيال. شوف ميل وقدامه دوريه حلو برضه بينزل ما فيها كلام بينزل. يقول بجرب حظي للمره الثانيه. هو واضح ان الجو مغيم اسود فشكله كان فيه امطار عشان كذا الارض صايره طين وفيها مويه. الدوريه ما عنده اي مشكله ما شاء الله تبارك الله. كيف نزل في مواقف مدري هذا مبنى حكومي قطع الشبك نزل معاه الدوريه في نفس المدخل حق الشبك اللي هو قطعه ونزل معاه ما في اي مشكله بكل ثقه بكل ثقه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف وين راحوا؟ شوفوا هناك ويقبع ويروح ويجي ولا حاجه. جو الحرمه تنزل عفشه وهذه فجاه تطلع دوريه من جنبها وترك طاير من جنبها ما في اي مشاكل. عادي الحياه حلوه هم مكملين حياتهم طبيعي متعودين. امس مر من عندنا مطارده وقبل امس برضه مطارده اليوم مطارده عادي جدا. يعني اذا انت الكثير عندك انه تسمع واحد يفحط في الشارع وهم لا مطارده شويه طلق نار عادي يعني. ايش في؟ لا اكيد الدوريات يطردون لهم واحد طا ايش هذا؟ لا دوريات تقام يطرحوا لهم واحد هذا الوضع طبيعي. الله لا يبتلينا المشكله والله. شوف هذا هو شوفه صح ولا راح سيده ولا يمين ولا فين راح ذا؟ يسار اكيد هو شاف. اي شوفه هنا عساه ما يطبلوا في زحمه بس
يا عيال طول، يا عيال مشى فيهم خطوط، يا رجل نزل منهم مخططات في مخططات من حي في حي وهو ماشي ولا وقف. من اليوم هو يشارك الدوريات الثانية وزلهم وتعداهم، وهذا إلى الآن مستمر ولا عنده نية يوقف. هذا إيش هذا؟ شش صاير يتجاوز الحين وشد أسرع. أول يعني تحسه مو مسرع بس شش غشيم ما يعرف. هذا غشيم ما يعرف ترى، تحسه ما يبي يتجاوز. ليش؟ يقول لك اعكس الخط غلط ممنوع. يا شيخ دحين لو دحين مع الزحمه دي عرف يوقف العسكري كسبان. لا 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 تمزح يا عيال. كاني شفت كانه قاصد. هذا جيب لكسس يتهيأ لي الحين اس يو في شو اسمه لكسس. كانه قاصد يلف عليه يا عيال. صح؟ ربط فرمل ولا لف عليه؟ هل تصل معاك انك تساعد الحكومه تخرب سيارتك؟ يعني ما ادري، احس انه غلط. والله مقفل عليه، والله مقفل عليه يا عيال، مو بالغلط. اخ سكر لكسس. نزل جلد برضو طبعا، طاح في وسط البحيره ذي. طفت السياره، الله لا يوفق. تم القبض عليه زي ما انتم شايفين. نزل على طول في وسط المويه زي كذا وسلم نفسه، وبكذا انتهت هذه القضيه. اكتبوا لي رايكم تحت في التعليقات، ولا تنسى الاعجاب ونشر الفيديو، وكلكم الشاكرين. وخلنا نشوف الفيديو اللي بعده. يلا. طيب يا جماعه الخير، زي ما انتم شايفين الان هذا الفيديو، السياره هذه اللي والله ماني عارف ايش اسمها، اظنها كادلك، مو كادلك الا اظن، والله ما ادري. اترك لكم النوع حق السياره انتم تتفاهمون فيه. اللي صاير يا جماعه الخير انه الملاحظه اللي لاحظها العسكري انه هذه السياره قاعده تلحم في السياره اللي قدامها. ليه؟ ما ندري. هي فجاه قررت انه تلحم فيه السياره وانتبه لهم الدوريه. طيب بعد وراك دوريه انتبه، لا هو الى الان قاعد يلحم. طبعا اللي في السياره اللي قدامنا البيضه هذه حرمه. هل هي اختلفوا في الطريق، سقطت عليها ما سقطت عليها، بينهم مشكله ثانيه، الله اعلم. لكن اللي صاير انها قاعده تلحم في السياره اللي قدامها، وهذا الشيء يعتبر مخالفه، حتى عندنا احنا يعتبر مخالفه كبيره. فاللي صاير انه لحقه او الدوريه لحقت هذه الحرمه تبغاها توقف. وكانت قبل شيء موضوعها يعني مشكله هو صراحه، بس انه في النهايه يعني انت قاعد تلحم في السياره اللي قدامك، وقف. لكن ما تبغى توقف. شو تبغى تفرمل في وجه العسكري؟ ايش السياره ذي؟ انا اقول كذا، هذه هوندا؟ والله ما ادري عنها وش السياره صراحه، لكن يقرب كمان زياده، هوندا كانها صح. المهم هذا زي ما انتم شايفين دحين الحرمه ما تبغى توقف، مسويه هبل، يعني وضعها غريب جدا. شوف العسكري يحاول من اول يجي جنبها يمين، يحاول يجيها من يسار، كانه ناوي يوقفها. وشوف الحين دعس شد وراها، بس ما ادري ايش اللي مخليه يتردد. يعني انا قاعد افكر الحين اقول خلاص، هو لانه في دعم. طبعا انا سامع صوت بس كيف في السماعه جنبي من قوه الصوت، يعني واضح. شش اما بيقفل عليها من قدام، طولت يا حبيبي دفها. ماشي. شاف لو ميل زياده هو بينقلب الدوريه، هو بيحوص الدوريه، لانه طريقته غلط. يعني احسه ما قد استوقف سياره ذا ولا ايش الهرجه. شوف الجمس من وراه والدوريه من قدام، بيقفلون عليها. فاكرين هذه الطريقه قد قلتها لكم انا، حصلت في كذا فيديو، بس ما يسوونها كثير. ما ادري متى يعتمدوها، هل هو على حسب الولايه نفسها، الله اعلم. اللي هم كذا يضيقون عليه لين يقفلون عليه. شوف جوله من قدام ومن الجنب يا حبيبي ومن ورا، واحلى تقفيله دحين. شوف خلاص ضيق عليه. لف على الدوريه بس خلاص. هو يقول جيتني مستوي انت، يا مرحبا بك، كان وقع في الشق. خلاص شكرا لك، انت جبتها لنفسك. يعني كنا بنقفل عليك الثانيه كمان، وهاتك يا جيمس. تاهو ذا صح. احلى شيء عنده يقول انا اقفل اضيق عليه اتحداه يتحرك. فزي ما انتم شايفين يا جماعه الخير، القوا القبض عليه. وبكذا هذه اخر قضيه عندنا. لا تنسون دعمكم، الله يسعدكم يا رب، والله يعيننا وياكم ان شاء الله على ما تبقى من رمضان من صيام وقيام وعمل خير. الله يتقبل من الجميع يا رب. وزي ما قلنا قبل الفيديو اللي فات، مقدما الله يتقبل من الجميع يا رب، واجعلنا من عتقائه في هذا الشهر الفضيل من النار. وكذلك مبارك عليكم العيد. مدري برضو للمره الثانيه اقول لكم مدري انا بنزل فيديو دحين ولا بتاخر، الله اعلم. لكن عموما استودعتكم الله واشوفكم على خير. وفي النهايه حاب اقول سبحانك اللهم
وبحمدك استغفرك واتوب اليك. كان معكم بن عاتق، السلام عليكم.